لك اكو ناس هسه بالديوان يرد اقول لك عليها، يعني المطر باكر المطر تمطر عليها الدنيا. ليش ردت تليفونك انا حتى اعطيك العنوان وتروح تشوف بعينك؟ بالحمزه لو غير؟ بالديوانيه. بالحمزه؟ لا، بالديوانيه، نفس الديوانيه. وديني رقمهم، واذا تردين انا تاخذيني بيدك. رحم الله والديك، بعد قلبي اريدك طيب. والله اروح وياك ورجلي فوق راسي. هسه ايش قلت لها انا؟ قلت لها اذا ما رحت للعمرة اعطيك فلوس العمرة تسوين السطح والقاع مالتك. مطلقه لا راتب رعاية، وعندها 3 ولد وكلهم يتراعشون وبنيه. زين وين تمشي بيهم ذولا؟ وين تمشي بيهم؟ هسه انا اودي لها كل شهر 50. ما تروحين للعمرة؟ ما اروح للعمرة، قلت لها ودي لك فلوس تسوين البيت، تمطر عليك الدنيا والقاع وتشوف بعينك، كون تروح وتشوف بعينك. ليش اريد رقمك الخاص انا؟ انت من يا نمونه من يا طينه. لا عليك، احنا بيت خير. احنا شو ندور احنا؟ شو ندور؟ ندور هذا. ما ادور دنيا انا. الله يبارك. لا ما ادور دنيا، ادور الله. انا من الدنيا لله.